السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في فيديو النهارده هنتكلم عن تلسكوب ذو عين ذهبية تغوص في أعماق الماضي السحيق للكون، ليرصد لنا مجرات ونجوم عمرها 13.1 مليار سنة، واللي أصبح حديث العالم بعد إرساله لأول الصور الرائعة للمجرات والنجوم. إنه تلسكوب جيمس ويب الفضائي اللي استغرق ربع قرن من الإعداد، لقد بدأ فيه كشف أسرار الكون، وتحقق الحلم اللي راود علماء وكالة ناسا وعلماء وكالة الفضاء الأوروبية وعلماء وكالة الفضاء الكندية في تطوير مرصد فضائي يخلف تلسكوب هابل الفضائي وتلسكوب سبيتزر الفضائي، اللي انتهت مدة خدمته في عام 2020، واللي هيكون أقوى ب100 مرة منهما. وكانت لحظة الإطلاق في 25/12/2021 بواسطة الصاروخ إريان 5 من قاعدة كورو لإطلاق المركبات الفضائية في غيانا الفرنسية، ووصل الموقع المحدد ليه في نقطة لاجرانج 2 على بعد 1.5 كيلومتر من الأرض في أقل من نص ساعة، حيث التقطت إشارة النجاح بالوصول إلى الهدف بواسطة هواء أرضي في ماليندي بكينيا. فما هو تلسكوب جيمس ويب الذهبي؟ وما هي أهم مكوناته؟ وكيف يعمل؟ وما هي أهدافه المخططة له؟ ده اللي هنعرفه في فيديو النهارده. التلسكوب ذو العيون الذهبية، وده وصف أنا أطلقته عليه. بدأ العمل في إنشاؤه سنة 1996، وكان مخطط لإطلاقه في عام 2007 بميزانية قدرها 500 مليون دولار أمريكي. ولكن المشروع تعرض للعديد من التأجيلات، وتجاوزت التكاليف المبلغ المقرر لتصل إلى أكثر من 10 مليارات دولار، وخضع لعملية إعادة تصميم كبير في سنة 2005، وقد تم الانتهاء من إنشاء تلسكوب جيمس ويب في أواخر سنة 2016. بعد كده بدأت مرحلة الاختبار المكثفة، وفي مارس 2018 أجلت ناسا الإطلاق بعد تمزق درع الشمس خلال ممارسة النشر، وتم تأجيل الإطلاق مرة أخرى في يونيو 2018 بسبب توصيات من مجلس مراجعة مستقل. وتم تعليق العمل على إدماج واختبار التلسكوب في مارس 2020 بسبب جائحة فيروس كورونا، مؤديا إلى مزيد من التأخير. وبعد استئناف العمل، أعلنت ناسا أن موعد الإطلاق قد تأجل إلى 31 أكتوبر 2021، وتسببت مشكلات متعلقة بمركبة الإطلاق إريان 5 إلى تأخير موعد الإطلاق إلى 25 ديسمبر 2021. بالنسبة لأهم مميزات ومكونات التلسكوب هتكون كالتالي: رقم 1، المرآة الأساسية للتلسكوب جيمس ويب، وهي عنصر التلسكوب البصري. صمم هذا التلسكوب لرصد الكون باستخدام ضوء الأشعة تحت الحمراء، فالزجاج العادي وحتى المواد المستخدمة في صناعة التلسكوبات العاملة بالضوء المرئي لن تستطيع رصد ضوء الأشعة تحت الحمراء، لأن هذه الأشعة بتمر خلالها أو إنها مش بتنعكس بشكل فعال، لأن الذهب عاكس ممتاز لضوء الأشعة تحت الحمراء. لذلك غلفت كل مرايا تلسكوب جيمس ويب، وعددها 18 مرآة سداسية الشكل، والمصنوعة من مادة البريليوم بطبقة رقيقة جدا من الذهب بسمك يصل إلى جزء من ميكرون. تحتاج كل مرآة نحو 3 جرام من الذهب. المرايا الفردية يبلغ عرضها نحو 1.3 متر، أي أكثر قليلا من 4 أقدام، لكن وزنها لا يتعدى 20 كيلو جرام، والفضل في ذلك يعود لاستخدام البريليوم خفيف الوزن. وتتحد كل هذه المرايا لتكوين مرآة قطرها 6.5 متر، أي 21 قدم، ويتم ترسيب الذهب على المرايا باستخدام ما يسمى الترسيب الفراغي Vacuum Deposition، إذ توضع المرايا في غرفة فراغ ليرسب الذهب على شكل بخار، ما يسمح بتكون الأسطح طبقة وراء أخرى، إذ يبلغ سمك كل طبقة ما يصل إلى أبعاد ذرة واحدة، وهذا الإجراء يسمح بتكون مرآة ناعمة جدا ذات انعكاسية مرتفعة. عملية الترسيب الفراغي عبارة عن مجموعة من العمليات المستخدمة لترسيب طبقات من مادة ذرة تلو ذرة أو جزيء تلو جزيء على سطح صلب. تعمل هذه العمليات عند ضغوط أقل بكثير من الضغط الجوي أي الفراغ. يمكن أن تتراوح الطبقات المترسبة من سمك الذرة واحدة إلى مليمترات، وتشكل هياكل قائمة بذاتها. يمكن استخدام طبقات متعددة من مواد مختلفة. ومرآة جيمس ويب أكبر بكثير من مرآة هابل التي تبلغ 2.4 متر، وعلى عكس هابل واللي بيرصد الأطياف القريبة من الأشعة فوق البنفسجية والمرئية والقريبة من الأشعة تحت الحمراء من 1/10 إلى 1 ميكرومتر، سوف يرصد منقلاب جيمس ويب بنطاق تردد أقل من الضوء المرئي ذو الطول الموجي الطويل حتى منتصف الأشعة تحت الحمراء من 6/10 إلى 28.3 ميكرومتر، وسوف تحتوي مرآته على مساحة تجميع تساوي 25.4 متر مربع، أي أكبر ب6 مرات من مرآة هابل، باستخدام 18 مرآة سداسية مع وجود تعتيم قدره 9 متر مربع، وهو ما يسمح له برصد الأجرام ذات الانزياح الأحمر العالي، والتي ستكون قديمة جدا وبعيدة جدا عنا، ولا يستطيع مقراب هابل الفضائي الرصد في ذلك الحيز من الأشعة تحت الحمراء. وتم تحديد حجم المرآة بناء على الأهداف العلمية لهذا المشروع، فمن أجل رؤية جسم بواسطة تلسكوب ما، على التلسكوب أن يجمع ما يكفي من الضوء من هذا الجسم لتكوين الصورة. وهناك طريقتين لزيادة القدرة على جمع الضوء في تلسكوب معين مثل هابل، وهاتين الطريقتين هما زيادة حجم المرآة الأولية أو زيادة مقدار الوقت الذي يوجه فيه التلسكوب إلى الجسم المراد رصده. وعشان كده حدد الباحثون قطر المرآة الأولية اللي احتاجها تلسكوب جيمس ويب بقطر 6.5 متر على الأقل من أجل رؤية الضوء القادم من أقدم المجرات التي تبعد حوالي 13 مليار سنة ضوئية. كما يجب أن تكون المرآة أيضا خفيفة وصغيرة بما يكفي ليتم ملائمتها ضمن صاروخ الإطلاق إريان 5.
أما عن المكون الثاني للتلسكوب وهي البصريات، التصميم البصري لتلسكوب جيمس ويب هو عدسة لابؤرية ثلاثية المرآة، والتي تستخدم المرايا المنحنية الثانوية والثلاثية لتقديم صورة خالية من الانحرافات البصرية على مدى مجال واسع. وبالإضافة إلى ذلك توجد مرآة توجيه سريع يمكنها ضبط وضعها عدة مرات في الثانية لتوفير استقرار الصورة. سوف يستخدم تلسكوب ويب 126 محركا صغيرا لضبط البصريات من حين لآخر، نظرا لعدم وجود الكثير من الاضطرابات البيئية للتلسكوب في الفضاء. وتوجد المرآة الثانوية فوق الحامل المشابه للحرف في، وسينعكس الضوء القادم من الأجسام السماوية على مجموعة المرايا الأولية اللي هي المرايا السداسية نحو المرآة الثانوية، ثم يعود عبر ثقب مركزي موجود في المرآة الأولية إلى الكاميرات الموجودة خلفها. وهناك مشغلات ميكانيكية تسمح بتعديل وضعها، حيث تقسم كل مرآة من المرايا السداسية بعناية فائقة لتعمل كلها بتوافق وكأنها مرآة واحدة. قد وضع علماء ناسا جيمس ويب خارج غلاف الأرض، لأن الضوء القادم من جسم سماوي معين باتجاه أي تلسكوب مثبت على الأرض سيتشوه أثناء عبوره خلال الغلاف الجوي للأرض، ولكي نرى المجرات البعيدة فلا بد أن نتخلص من هذا التشوه الذي يسببه الغلاف الجوي، وأفضل طريقة لذلك هي وضع التلسكوب في الفضاء. كما توجد ضرورة أخرى هي أن على مرايا تلسكوب جيمس ويب أن تحافظ على شكلها بدرجات حرارة باردة جدا تصل حتى سالب 240 درجة، وذلك لأن تلسكوب جيمس ويب الفضائي سيعمل في الفضاء السحيق لفترة تقدر بنحو من 5 إلى 10 سنوات، ولذلك تم صنع درع واقي له من حرارة الشمس والأرض. أما المكون الثالث وهو الدرع الواقي الشمسي، من أجل الرصد في طيف الأشعة تحت الحمراء يجب إبقاء درجة حرارة تلسكوب جيمس ويب أقل من 50 كلفن، وإلا فإن الأشعة تحت الحمراء الصادرة من التلسكوب نفسه ستغطي على أجهزته وتصبح أرصاده ليست واضحة. لذلك يستخدم التلسكوب درعا شمسيا كبيرا لحجب الضوء والحرارة الصادر من الشمس والأرض والقمر. وموقع التلسكوب بكل أجهزته بالقرب من نقطة لاجرانج 2 الخاصة بمدار الشمس الأرض، حيث تبقى جميع تلك الأجرام الثلاثة على نفس الجانب من التلسكوب الفضائي في جميع الأوقات. ومدار الطوق حول نقطة لاجرانج 2 يتجنب ظل الأرض والقمر، مما يحافظ على بيئة ثابتة للدرع الشمسي والمصفوفات الشمسية من أجل توليد الطاقة الكافية لتشغيل جميع أجهزته. يحافظ الدرع على ثبات درجة حرارة المعدات الموجودة على الجانب المظلم، وهذا بالغ الأهمية للحفاظ على المحاذاة الدقيقة لقطاعات المرآة الأساسية. وتبلغ مساحة الدرع الشمسي للتلسكوب حوالي 21 متر في 14 متر، أي بمساحة ملعب تنس تقريبا، وهو أكبر من أن يتناسب مع أي صاروخ موجود، لذلك طوي ليتناسب مع انسيابية الصاروخ الإطلاق. ونشر وفرد حاجب الشمس بعد الإطلاق عند نقطة لاجرانج 2، وهو يتكون من 5 طبقات من رقائق البولي أسيد المطلي بالمعدن. الطبقة الأولى هي الأكبر 50 ميكرون، و25 ميكرون للطبقات الأخرى. كل طبقة مصنوعة من طبقة رقيقة من غشاء الكابيتوني مطلي بالألمنيوم لتقوية الانعكاسية. تتميز الطبقات الخارجية التي تواجه الشمس بطبقة مخدرة من السيليكون تعطيها لونا أرجوانيا يقوي الدرع ويساعده على عكس الحرارة والضوء، وتحجب الطبقة الأولى 90% من الحرارة، وكل طبقة متتالية تحجب المزيد من الحرارة التي تنعكس على الجوانب. تم تصميم درع الشمس بحيث يتم طيه 12 مرة، بحيث يتلائم مع انسيابية الحمولة الصافية لصاروخ إريان 5. أما المكون الرابع الهام جدا وهو وحدة الأدوات العلمية المتكاملة ISIM، وهي واحدة من بين 3 عناصر رئيسية تؤلف نظام الطيران في مرصد ويب. العناصر الأخرى هي العنصر التلسكوب البصري OTB، وعنصر المركبة الفضائية اللي بتكون من حافلة المركبة الفضائية والدرع الشمسي. تعتبر ال ISIM Integrated Science Instrument Module قلب تلسكوب جيمس ويب الفضائي، وهو ما يدعوه المهندسون بالحمولة الرئيسية، وهو الوحدة التي تستضيف 4 أجهزة رئيسية ستكشف الضوء القادم من النجوم البعيدة والمجرات والكواكب التي تدور حول النجوم الأخرى. أول هذه الأجهزة الكاميرا العاملة في المجال القريب من تحت الأحمر NIRCam، وهي تعتبر المصور الرئيسي لتلسكوب جيمس ويب الفضائي، وستغطي الأطوال الموجية الواقعة في المجال تحت الأحمر من 6 ميكرون إلى 5 ميكرون. وستقوم نيركام بكشف الضوء القادم من النجوم والمجرات القديمة جدا التي نتجت أثناء تشكل الكون، وستدرس توزع النجوم في المجرات القريبة، لغير أنها هترصد النجوم الشابة في مجرة درب التبانة والأجسام الموجودة في حزام كايبر. والنيركام عبارة عن جهاز يمتلك كورونوجراف، وهو جهاز يسمح لعلماء الفلك بالتقاط صور للأجسام الخافتة جدا والموجودة حول المراكز اللامعة للأجسام مثل الأنظمة النجمية. يعمل الكورونوجراف الموجود في النيركام عبر قيامه باحتجاز ضوء الأجسام الأكثر لمعانا، مما يمكن علماء الفلك من مشاهدة الأجسام العاتمة القريبة. وده بالظبط زي لما تمنع بإيدك ضوء الشمس المباشر إنه يوصل لعينيك عشان تركز في الطريق اللي أنت ماشي فيه. بالاعتماد على الكورونوجراف يتمنى علماء الفلك تحديد مميزات الكواكب التي تدور حول النجوم القريبة. والجهاز الثاني في وحدة الأدوات العلمية المتكاملة رسم الطيف بالقرب من المجال تحت الأحمر نير سبيك. إن رسم الطيف العامل في المجال القريب من تحت الأحمر سيعمل عند مجال من الأطوال الموجية يمتد من 6 ميكرون إلى 5 ميكرون. يستخدم رسم الطيف الذي يدعى أحيانا بالمقياس الطيفي لتشتيت الضوء القادم من الأجسام وتشكيل الطيف، ويساعدنا تحديد طيف الجسم في معرفة الكثير عن خواصه الفيزيائية بما في ذلك درجة الحرارة والكتلة والتركيب الكيميائي. في الحقيقة تقوم الجزيئات والذرات الموجودة في الجسم بوضع بصمتها على شكل خطوط في طيف الجسم، والتي توضح لنا بدورها ما هي العناصر الموجودة، ويمكن أن تكشف عن كنز من المعلومات حول الظروف الفيزيائية للجسم. ويعتبر كل من التحليل الطيفي والقياس الطيفي، وهي العلوم التي تفسر هذه الخطوط، الأدوات الأكثر حدة وقوة والتي يمكن استخدامها بقصد استكشاف الكون والعديد من الأجسام التي سيدرسها هذا التلسكوب.
مثل المجرات البدائية التي تشكلت بعد الانفجار العظيم. ضوءها خافت جدا بحيث يتوجب على المرآة العملاقة لتلسكوب جيمس ويب إمعان النظر بتلك الأجسام لمئات الساعات لجمع ضوء كافي لتشكيل الطيف. ولدراسة آلاف المجرات أثناء مهمته تم تصميم النيد سبيك ليقوم برصد 100 جسم في الوقت نفسه. والنيد سبيك هو أول رسم طيفي سيتواجد في الفضاء، وفي الوقت نفسه يمتلك قدرة ملحوظة على إجراء مراقبات متعددة بشكل متزامن. أما الجهاز الثالث في وحدة الأدوات العلمية المتكاملة فهو أداة المجال المتوسط من الأشعة تحت الأحمر MIRI أو Mid Infrared Instrument. وقد عمل المهندسون وبشكل دقيق على تركيب جهاز الأشعة تحت الأحمر المتوسطة داخل وحدة الأجهزة العلمية المتكاملة ISIM الموجودة على متن تلسكوب جيمس ويب، والذي سيخلف تلسكوب هابل. لذلك سيكون تلسكوب جيمس ويب الفضائي أقوى التلسكوبات الفضائية التي تم بناءها على الإطلاق، وسيرصد أكثر الأجسام بعدا في الكون، ويقدم صورا لأول المجرات المتشكلة في الكون، ويشاهد الكواكب غير المستكشفة حول النجوم البعيدة. يمكن لأداة كاميرا الأشعة تحت الحمراء المتوسطة ورسمها الطيفي رؤية الضوء الموجود في الجزء المتوسط من المجال تحت الأحمر عند الأطوال الموجودة الأكبر من تلك التي تستطيع عين الإنسان رؤيتها. وتغطي ال MIRR مجال الطول الموجي الواقع بين 5 ميكرون و 28 ميكرون، وستسمح لها كواشفها الحساسة برؤية الانزياح الضوئي نحو الأحمر للمجرات البعيدة والنجوم المتشكلة حديثا والمذنبات المرئية بشكل خافت جدا، بالإضافة إلى أجسام حزام كايبر. وستقدم مشهدا لحقل واسع جدا وعلى نطاق عريض، وسيتمكن رسم الطيف من الحصول على قياسات الطيفية متوسطة الدقة. ده هيقدم بذور تفاصيل فيزيائية جديدة عن الأجسام البعيدة التي يتم رصدها، وده اللي شفناه في الصور الجديدة. وتتميز كل من النير كام والام اي ار اي براصدات الإكليل التي تحجب أضواء النجوم من أجل رصد الأهداف الخافتة مثل الكواكب خارج النظام الشمسي والأقراص النجمية الدوارة بالغة القرب من النجوم الساطعة. والجهاز الرابع في وحدة الأجهزة العلمية المتكاملة هو حساسات التوجيه والإرشاد المصور العامل في المجال القريب من تحت الأحمر ورسم الطيف اللاشق Fine Guidance Sensor أو ال FGS والنير انفراريد سليتلس سبكتوغراف أو ال NIRISS. تسمح حساسات التوجيه والإرشاد لجيمس ويب بالتوجيه بدقة بحيث يمكنه التقاط صور عالية الدقة، وسيستخدم كل من المصور العامل في المجال القريب من تحت الأحمر ورسم الطيف اللاشق في البحث عن الأهداف العلمية التالية: كشف الضوء الأول، وكشف الكواكب الخارجية، وتوصيفها والتحليل الطيفي لعبور الكواكب الخارجية. تعمل هذه الأداة في مجال الطول الموجي الممتد من 8 ميكرون و5 ميكرون، وهي متخصصة في 3 وضعيات أساسية، إذ يتصدى كل منها لمجال طولي موجي منفصل. وتمثل أداة ال FSG المرشد الذي يساعد التلسكوب في عملية التوجيه. والجزء الخامس والأخير المكون للتلسكوب هو حافية المركبة الفضائية، وهي عنصر الدعم الأساسي لتلسكوب جيمس ويب الفضائي الذي يستضيف عدد كبير من الحصبة والاتصالات والدفع والأجزاء الهيكلية، والذي يجمع الأجزاء المختلفة من التلسكوب معا، وهو يشكل جنبا إلى جنب مع الدرع الشمسي عنصر المركبة الفضائية في التلسكوب الفضائي. وبكده نكون ذكرنا أهم أجزاء التلسكوب. نكتفي ده عشان الفيديو ما يطولش. أما عن الطريقة اللي بيرسل بيها جيمس ويب البيانات إلى الأرض، بيرسل تلسكوب جيمس ويب البيانات العلمية والهندسية إلى الأرض باستخدام جهاز إرسال لاسلكي عالي التردد، وهتستقبل هويات الراديو الكبيرة اللي تشكل جزءا من شبكة الفضاء الصحيح التابع لوكالة ناسا لإشارات وتحليل إلى مركز ويب للعلوم والعمليات في معهد علوم التلسكوب الفضائي في بالتيمور في ولاية ماريلاند بأمريكا. بالنسبة للأهداف الرئيسية اللي حددها العلماء لتلسكوب جيمس ويب الفضائي: رقم 1 البحث عن الضوء المنبعث من النجوم والمجرات الأولى التي تكونت في الكون بعد الانفجار العظيم. رقم 2 دراسة تكون وتطور المجرات. رقم 3 فهم تكون النجوم والأنظمة الكوكبية. رقم 4 دراسة الأنظمة الكوكبية وأصول الحياة. ويمكن لتلسكوب جيمس ويب تحقيق هذه الأهداف بأكثر فعالية من خلال الرصد بواسطة الضوء القريب من الأشعة تحت الحمراء بدلا من الضوء في الجزء المرئي من الطيف. لهذا السبب لن تقيس أدوات تلسكوب جيمس ويب بالضوء المرئي أو فوق البنفسجيين مثل تلسكوب هابل. وتلسكوب جيمس ويب سيكون حساسا لنطاقات من الأطوال الموجية تبدأ من 6 ميكرون الضوء البرتقالي إلى 28 ميكرون الأشعة تحت الحمراء العميقة. وفي 12 يوليو 2022 الرئيس الأمريكي جو بايدن كشف عن أول صورة ملونة من تلسكوب جيمس ويب، وأكد الرئيس الأمريكي على أن التعاون الدولي الذي ينطوي على تصميم وإطلاق تلسكوب جيمس ويب يجسد كيف تقود أمريكا العالم بالشراكة مع الآخرين، مستطردا لهذا السبب يجب على الحكومة أن تستثمر في العلوم والتكنولوجيا أكثر مما كنا عليه في الماضي. ومن حق رئيس أمريكا أن يفتخر بما وصلت إليه بلاده من تقدم وريادة وقيادة للعالم، ولكن كل هذا العلم الذي وصل إليه الإنسان حتى الآن هو بإذن الله ولا يساوي مثقال ذرة في بحر علم الله. وكل ما رأيناه من صور جيمس ويب تدل على عظمة الله الخالق. لذلك على العالم العربي والإسلامي أن يواكب هذا التقدم ويبدأ من حيث انتهى إليه الآخرون. والحضارة الأوروبية الحديثة قامت على أكتاف ما وصل إليه العلماء العرب والمسلمون. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو، وفي الفيديو القادم إن شاء الله هنحلل صورة تلسكوب جيمس ويب الذهبي وهنشوف إيه الجديد والمميز اللي قدمته لنا. وأخيرا ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان توصل لكم إشعارات بالفيديوهات الجديدة، وتشوفوا فيديوهاتنا القديمة. وإن عجبكم الفيديو اعملوا لايك وشير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.